هل ممكن نكون مخدوعين من أول لحظة اتولدنا فيها؟ هل الأرض فعلا كروية زي ما كل الناس بتقول؟ ولا الحقيقة مختلفة تماما ووراها حاجة أكبر من مجرد شكل كوكب؟ في الفيديو ده هنغوص في واحدة من أغرب وأخطر نظريات المؤامرة في العالم. هل الأرض مسطحة؟ من زمان جدا الناس كانت شايفة إن الأرض مسطحة. الفراعنة، البابليين، وأغلب الحضارات القديمة كانوا متخيلين إنها كقرص ثابت والسما فوق. بس مع الوقت وتطور التكنولوجيا والعلم العلماء بدأوا يثبتوا إن الأرض كروية. أرسطو لاحظ ظل الأرض على القمر في الخسوف، وماجلان لف حوالين الكوكب بالكامل. لكن رغم كده لحد النهاردة في الآلاف بيؤمنوا إن الأرض مش كروية، ويقولوا إننا عايشين في أكبر كذبة في التاريخ. المؤمنين بنظرية الأرض المسطحة بيقولوا لو الأرض فعلا منحنية، ليه الأفق دايما مستقيم؟ ليه الطيارات متغيرش اتجاهها؟ وليه مفيش فيديو واحد بدون مونتاج للأرض من الفضاء؟ وبيقولوا إن ناسا وكل وكالات الفضاء بتخبي الحقيقة وبتنشر CGI مش حقيقية. لكن في المقابل العلماء بيردوا في تجارب كتيرة أثبتت كروية الأرض، زي تجربة السفينة اللي بتختفي تدريجيا من القاع قبل القمة، وتجربة أراتسوتنس قياس محيط الأرض من آلاف السنين. وبيأكدوا إن الصور من الفضاء حقيقية، وإن الجاذبية والأقمار الصناعية وحتى الرحلات الجوية كلها بتأكد إن الأرض كروية. لكن السؤال الحقيقي مش عن الشكل، السؤال هو ليه حد ممكن يخبي الحقيقة؟ لو فرضنا إن الأرض مسطحة، هل ده معناه إن في قوة بتحاول تسيطر على وعينا؟ هل كل المؤسسات دي بتخدعنا عن قصد، ولا الناس بتصدق اللي بيريح عقلها أكتر؟ في الآخر مش مهم انت بتصدق ايه، المهم انك تفكر وتشوف بعينك وتسأل الأسئلة اللي محدش بيجاوب عليها. هل احنا عايشين على كرة، ولا فوق قرص ضخم محاط بجدار جليدي؟ انت الحق بس. سلام.